Bon، روح عند داك ال client، شوف ما يخصو ولا قول لي، دوك نعطيك اللحم ديالو. وشو les clients الاخرين يخصهم اللحم، قول لهم المشوي à gogo. الحمد لله يا ربي ديك النعمه. اسمح لي برك directeur، لازم لك ديروا شوية تيتوار. عباك séchoir. تيتوار، إيه. راني نديرو انا، عباك اش نديرو على جال النار. ايه mais يا parce que انا وليد خالتي يبان باش يديرهم تيتوار هكذا يفوق هكذا يولي ناعم هكذا كيمشي يبيعهم 5 ملايين directeur. يبغى يدير لهم des frisailles، يدير لهم كيراتين. عنده واحد الكبش دارو الكيراتين يعيطوا مايكل جاكسون. إيه ويكون نشوفوا هاد ال directeur الله يرحمه كلينا العيد اللي فات. إيه ديرو تيتوار ديرو. دوك ديرو، ما نقدرش نشعلو دوكا، لازم نعطيك اللحم تاع ال client. إيه هكذا. Bon هاي ليك، روح له، c'est bon. راه كي نشوفك هكذا ولا نتفكر بابا الله يرحمه هكذا في العيد كان يمد لي هكذا المراسم وناكل انايا ويزيد لي، والله تفكرت بابا. انت شغل بابا على بالي. قلت له كان تزيد تخلي لي شوية morceau هكذا متوازي الاضلاع ولا شبه منحرف هكذا تاع اللحم، والله نفرح. كونتي خلي هادي. دوك خلي لك، كاين خير على ربي. دوك خلي لك عند ال client تهلا فيه هاك. Direct تنساني غير directeur. ما ننساكش. ماركيها غير directeur. C'est bon c'est bon c'est bon. ايه صحيح. بالك انا malgré que قريت ما قريتش في grandes écoles، ما قريتش ماشي كيما الشيف، mais الحمد لله يا ربي لو كان عطا ربي تعلمت غير من العيد للعيد. تسمى normalement نحل شوي في العيد، نخرج شوية ونخرج برا. والله غير normalement هكذا يعني. رب العالمين. واش الخطوطه ولا ما فهمت جيت الشم ديالك انا هبلت ولا واش كاين؟ غير الخير. الله يقوي الخير يا معلم، الله يقوي الخير. هون عرفت روحي انا كنت في حفره فيها 5 مترات ضربتني الريحة، والله ما عرفت روحي كنت هنا. معليش معليش، صح صح صح. سمعت تعرف حاجة برك دوكاك على بالك شنو ندير. الله يبارك فيك. بني شوي بارك الله فيك. انت روح ريح في ال chantier تاعك الله يسلمك. انا نروح لل chantier دروك، شميت الريحة جيت تحوس ترجعني انا لل chantier يديا خاويين. لا نعلم الله. شوف صاحبي نقول لك حاجة، اسمح لي، انا هاد اللحم انا دايرو ليك اليوم هكذا، يعني دايرو الناس اللي جاو عندي هنا، مانيش دايرو صحاب ال chantier تاعك هذوما. الله يبارك. انا فاني ال chantier اللي معايا كاشم الريحة. راك تسمع وراه كاين خير ربي، ولاك مزيره يا معلم، انت فيك خير، فيك الخير يا راجل. دير خير، دير من شوية من شوية. علاه شوف نعطيك ديالهم شوية هكذا، وماذا بك بالك تنسى ترجع لي الطبسي. يوصل الطبسي يا معلم، زيدني هذيك راهي مليحة هذيك. هذه هذيك لا هذيك اللي مليحة. لا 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 دير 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 زيد هذيك. هذه راهي شغل الخريطة تاع افريقيا. هذيك ضربت في قلبي انايا، هذه صحيت المعلم. الله يبارك فيك. صح الطبسي يرجع المعلم، يرجع فيها لاتاي من بعد المعلم. ومن بعد هيا تلايم وهيا انا جبناها. بلا ما رحت l'école نخدم هكذا. ايه directeur. Bon اصبر، على بالي واش قال لك؟ قال لك زيد جيب لي عجبو اللحم، y a pas problème دوك نزيد لك. لا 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 ماشي ليه، لو كان تزيد لي ولا معليش directeur، parce que هو ما عجبوش والله ما عجبو directeur. ها هو يعيط قال لي ريحه عنده رائحة كريهة شوية، قلت له ما كريهة انا كليت directeur والله ما دار لي والو. هو قال لي برك بان بالك كيبش قديم ولا ماشي مصفوار مليح ولا ما على باليش. قال لي جيب اولياء التلاميذ، جيب الادارة. مسيو اللحم فريشكا، je vous assure فيها بنه anormale. حبيت تقول بنة اللحم؟ لا لا، بنه تاع arrière-goût ماشي تاع اللحم.